الحلقة اللي فاتت اتكلمنا عن اوبو كي 10 5G وعرفنا امكانياته وقوته. النهارده بقى نتكلم عن البريميوم بتاع الفئة دي اوبو كي 10 برو، وهنعرف سعره في اخر الحلقة. تابعونا وخليكم معانا عشان نستعرض مواصفات مميزات وعيوب التليفون، ونعرف في اخر الحلقة السعر المنافس الرائع قصاد الامكانيات الجميلة اللي جاية بيها التليفون. خليكم معانا وتابعوا الحلقة دي حتى نهايتها. أعزائي المشاهدين في كل مكان، ازيكم؟ اخباركم ايه؟ يا رب تبقوا بخير واحسن حال. اهلا بيكم في حلقة جديدة من حلقات القناة، ومعاكم اخوكم اشرف. كنا الحلقة اللي فاتت استعرضنا اوبو كي 10 ال 5G وشفنا الامكانيات بتاعته الجميلة المتوسطة وقصاد سعره الجميل برضو التنافسي في الفئة السعرية او الفئة التليفون اللي فيه الامكانيات ديت. النهارده بنستعرض اعلى واحد في سلسلة كي 10 وهو كي 10 برو. هنشوف الامكانيات بتاعته وهنشوف سعره في اخر الحلقة، وهنعرف مميزاته وعيوبه ومواصفاته عاملة ازاي. التليفون ده فعلا هتفاجئوا بامكانيات جميله جدا وقابل سعر تنافسي في الفئه ديت. قبل ما نبتدي نستعرض التليفون مش هنسى اوصيكم زي كل حلقه، تنسوناش سبسكرايب، اللايك، الشير في كل مكان، والكومنتس، وهنرد عليكم على طول. في صندوق الوصف هتلاقوا فيه لينكات من شركه جوميا، خشوا اتفرجوا على المعدات واشتروها دعما للقناه. يلا بينا نبتدي نستعرض التليفون اللي معانا النهارده اوبو كي 10 برو ونشوف المواصفات الجميله مع بعض. يلا بينا. التليفون اعلن عنه في ابريل او تحديدا 24 ابريل 2022، واتطرح للبيع في اخر ابريل تقريبا 30 ابريل 2022. الابعاد بتاعته 162.7 في 75.7 في 8.6 ملم. الوزن بتاعه 199 جرام. بيدعم تركيب شريحتين اتصال. بالنسبه للشاشه بتاعته بتيجي ايموليد، مش طبعا زي الكي 10 ال 5G اللي هي الاي بي اس او ال سي دي. 120 هرتز التردد بتاعها، والنتس بيوصل ل 800 نتس او 1300 نتس. مساحه الشاشه 6.62 انش، قوه استحواذ 86.3%. بالنسبه للريزوليوشن 1080 في 2400 بكسل بقوه 397 بي بي اي. طبقه الحمايه كورنينج جوريلا جلاس 5، الفريم من الالومنيوم والظهر من البلاستيك. بالنسبه للاوبريتنج سيستم اللي هيجي بيه هيبقى اندرويد 12، والواجهه هتبقى من نوع الكالر او اس 12.1. نيجي بالنسبه للبروسيسور هيبقى كوالكوم سناب دراجون 8350 اللي هو 3 تمانيات ال 5G. الاعتماديه بتاعته 5 نانومتر. زي ما احنا عارفين ان البروسيسور ده ثماني النواه او اوكتا كور. الكاستم الرئيسي او النواه الرئيسيه بقوه 2.84 جيجا هرتز كيريو 680 ده المسمى بتاعها. الثلاث انويه المتوسطه بقوه 2.42 جيجا هرتز كيريو 680 ده المسمى بتاعها. الاربع انويه الموفره للطاقه بقوه 1.80 جيجا هرتز كيريو 680 ده المسمى بتاعها. وحده الجي بي يو او الرسوميات ادرينو 660. للاسف التليفون ده ما بياخدش كروت ميموري، ولكن بينزل بذاكره 128 جيجا بايت و256 جيجا بايت، النوع يو اف اس 3.1. الرامات بينزل بنوعين من الرامات، اما 8 جيجا بايت رام او 12 جيجا بايت رام حسب اختيار حضراتكم. الكاميرات تريبل او 3 كاميرات رئيسيه في الظهر. الكاميرا الرئيسيه الوايد بتيجي بقوه 50 ميجا بكسل فتحه عدسه 1.8، بتدعم المالتي دايركشنال بي دي اف والاو اي اس. الكاميرا الالترا وايد او الزاويه العريضه بقوه 8 ميجا بكسل فتحه عدسه 2.2، والكاميرا الماكرو بقوه 2 ميجا بايت فتحه عدسه 2.4. التليفون ده بيدعمه دول ال اي دي فلاش وتون فلاش، يعني فلاشين، واحد باللون الاصفر واحد باللون اللي هو الفاتح، وبيدعم تصوير اتش دي ار والبانوراما. نيجي بالنسبه لتصوير الفيديو فبيدعم تصوير 4K بفريمات 30 و60 فريم بير سكند. نيجي بالنسبه للكاميرا السيلفي فهي في الاعلى من الشمال او اليسار، بتدعم او بقوه 16 ميجا بكسل فتحه عدسه 2.4، وبتدعم تصوير اتش دي ار والبانوراما. تصوير الفيديو بتدعم لغايه 1080 بكسل بفريم 30 فريم بير سكند.
نيجي بالنسبه للساوند، لاود سبيكر من الستيريو من الاسفل ومن الاعلى، وللاسف ما بيدعمش تركيب الجاك اللي هو 3.5. وحدات الكوميونيكيشن، الواي فاي باحدث حاجه، البلوتوث بقوه او باخر فيرجن 5.2. نيجي بالنسبه للجي بي اس، بيدعم الجي بي اس، الان اف سي موجود، والراديو للاسف مش موجود، اليو اس بي من نوع تايب سي 2.0. نيجي بالنسبه للسنسورز، البصمه تحت الشاشه اوبتيكال وبيدعم وجود جميع السنسورز. البطاريه 5000 ملي امبير، بيجي معاها فاست تشارجنج او شاحن سريع 80 واط، بيشحن 100% في 31 دقيقه بالظبط. بيجي من النوع دوت او من الفئه دي، بيجي لونين، البلاك والبلو. السعر الرسمي هينزل بيه 360 يورو، يعني تقريبا بالمصري بيخش له في 7500 جنيه قبل الضريبه وقبل الجمارك، وده سعر قليل جدا قصاد الامكانيات الجباره في الفئه السعريه للمواصفات التليفون في وسط زمايله التليفونات اللي موجوده. لغايه هنا احنا وصلنا لنهايه الحلقه، يا رب اكون فدتكم بالمعلومات البسيطه ديت. ما تنسوناش زي كل مره السبسكرايب، اللايك، الشير في كل مكان، والكومنتس، وهنرد عليكم على طول. صندوق الوصف بصوا عليها تلاقوا فيه لينكات من شركه جوميا لمعدات عليها اوفرز، خشوا واشتروها او خدوا فكره واشتروا دعما للقناه. شكرا جدا لحسن استماع حضراتكم، وسلام عليكم.